لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، أقسم الله تعالى في كتابه بالآباء وأقسم بالأبناء ولله وحده أن يقسم بما شاء. قال تعالى: ووالد وما ولد. وذكر في آيات كثيرة أنه جعل الأبناء بشرى للأنبياء. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى. وقال تعالى: وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق. وقال عن إبراهيم عليه السلام: فبشرناه بغلام حليم. ولما كانت هذه البشارات نعما للآباء كانت لهم أيضا اختبارات وابتلاءات لينظر جل وعلا كيف يشكر الآباء هذه النعم وكيف يؤدون حق الله فيها، ثم هو سبحانه سائلهم عنها. قال صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. متفق عليه. وإذا أهمل المربي تربية من تحت يده ولم يبذل الواجب عليه من الأسباب كان ذلك طريقا إلى النار وحرمان الجنة. قال صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة. متفق عليه. والتربية الحسنة تكون بالتوجيه والنصح والوعظ والتذكير، وتكون بالقدوة الحسنة، ويسبق ذلك ويرافقه ويلحقه دعاء الله بصلاح الذرية مع التحلي في كل ذلك بالصبر والمصابرة. وقد بين الله وصايا الأنبياء والصالحين لذرياتهم. وذكر الله عز وجل وصية إبراهيم ويعقوب لبنيهم. قال سبحانه: إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب: يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. فكانت وصيتهم لنبيهم وكانت وصيتهم لبنيهم هي الوصية بالتوحيد، توحيد الله بالطاعة وإسلام الوجه له والاستسلام لحكمه وإفراده سبحانه بسائر أنواع العبادة. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم كان يربي على التوحيد وتعليم القلوب بالله، وكان يعلم الناشئة بعد أفعال الله في خلقه وسنته في عباده. قال صلى الله عليه وسلم لابن عباس رضي الله عنهما: يا غلام احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. وأذن صلى الله عليه وسلم في أذن الحسن بن علي رضي الله عنهما حين ولدته فاطمة رضي الله عنها، وذلك لأجل أن يكون أول ما يباشر آذانهم توحيد الله عز وجل. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: وإذا كانت وقت نطقهم فليلقنوا لا إله إلا الله محمد رسول الله، وليكن أول ما يقرأ مسامعهم معرفة الله سبحانه وتوحيده، وأنه سبحانه فوق عرشه ينظر إليهم ويسمع كلامهم وهو معهم أينما كانوا. انتهى كلامه رحمه الله. أيها الإخوة المؤمنون، فالأبناء والبنات والناشئة هم معقد الأعمال، ويتأكد على الآباء والمربين نصحهم وتعليمهم إذا كثرت عليهم الوسائل التي تصدهم عن الخير والأسباب التي تصرفهم من الشر. يا أيها الناس قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة
عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. بارك الله لنا ولكم في القرآن والسنة ونفعنا بما فيهما من الآيات والحكمة وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن خير ما تتزكى به أخلاق الناشئة وأعظم ما تصلح به قلوبهم تعريفهم بخالقهم جل وعلا، وهذا هو سبيل الأنبياء وطريق الصالحين. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه، ألا فاتقوا الله عباد الله. اصبروا وصابروا على ما في توجيه الناشئة وتربيتهم من رهق وتعب. علقوا قلوبهم بخالقهم وأحيوا في نفوسهم الإيمان به سبحانه والإيمان بكرمه ورحمته وغضبه وعقابه ومعيته ورقابته، واسألوا المولى الكريم من فضله وألحوا على ربكم أن يجعل ذرياتكم قرة عين لكم وللمسلمين، وهو سبحانه أكرم من سئل. جعل دعاء الوالد لولده من الدعاء المستجاب، وهو سبحانه سائلهم عما استرعاكم، وهو سبحانه سائلكم عما استرعاكم، وهو سبحانه ينظر كيف تعملون. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا مقيم الصلاة ومن ذرياتنا. اللهم أصلح قلوبنا واشرح صدورنا وأصلح نياتنا وذرياتنا وبلغنا فيما يرضيك أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا وصلوا وسلموا رحمكم الله على محمد بن عبد الله كما أمركم الله بذلك في كتابه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان علي، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك وكرمك وإحسانك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين. اللهم أيد بالحق والتوفيق إمامنا وولي أمرنا، اللهم وفقه وولي عهده لهداك، واجعل عملهم في رضاك، وهيئ لهم البطانة الصالحة الناصحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه، واجعل بهم كلمة المسلمين يا رب العالمين. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لما فيه صلاح الإسلام والمسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر جنودنا، اللهم اربط على قلوبهم وثبت أقدامهم وانصرهم على القوم المعتدين، واخلفهم في أهليهم بخير يا رب العالمين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.